من سور إلى البحر الأحمر، قباحات يهودية. ودايما من كتاب هيكل أورشليم للأمين جورج عبد المسيح. الجزء الثالث. قصص داود الملك بأورشليم الحربية متباينة ومتضاربة كلها، وبمجملها بعيدة عن منطق الحوادث الحربية المقبولة، وما قام عليها دليل واحد خارج التوراة. وذكر بعض المواضع وبعض الأسامي بالتوراة هيدا إذا توافقت التسمية ما بيقرب الأقاصيص من الحقيقة التاريخية. ويلي انوجد من آثار الأراميين بيدل على أنه كتبة التوراة ادعوا أمور ثبت بطلانها بالمقارنة. ومهما حاولوا المؤرخين اليهود يعطوا كتابات التوراة قيمة تاريخية، النصوص فاضحت محاولاتهم. وأهم هيدي المفارقات نص التوراة على غلبة إسرائيل على أرام دمشق حتى الفرات، الأمر اللي منلاقي نقيضه بالتوراة نفسها، اللي جعلت ملك دمشق منافس لسليمان طول أيامه. وكمان عن أخبار حروب الأراميين مع قبائل إسرائيل بعد سليمان، واستعباد بعض هالقبائل واستملاك مدنها. فينا نراجع سفر الملوك الأول الفصل 11. وبالتوراة نفسها ورد ما يؤكد أنه دمشق كانت خصم عنيد لمملكة أورشليم وملوكها بالزمن اللي بيدعي اليهود أنه داود تغلب على هدد عزر الدمشقي الآرامي. لكن قصص أيام داود الداخلية فهي قصص قباحات. أولا قصة قتل أوريا الحثي لتغطية عملية الزنا مع مرته اللي هي أم سليمان أو سلمون حكمة الإله أون، وقصص التآمر على بيت شاول وقتلن وغسل إيديه من دمن مثل ما مر معنا. ويمكن أقبح التسجيلات هي قصص التنافس على العرش بين ولاد الملك داود. أبشالوم كان الولد الثاني لداود، وهو اللي قتل خيه البكر أمنون. وقصة هالقتل كانت من صميم السلوكية اليهودية. وبتقول القصة إنه أمنون حب أخته ثمار وهي أخت أبشالوم من أمه، ونصحوا عمه خيه لداود بحكمته الفائقة إنه يغتصبها. شو عمل أمنون؟ تمارض وطلب من بيه داود يبعث له إياها حتى تخدمه، وبعد ما اغتصبها كرهها وطردها. ولما عرف أبشالوم بالقصة أكل خيه على مأدبة أقام لإخوته بني الملك. فينا نراجع صموئيل الثاني الفصل 13. وتآمر يؤاب مع أبشالوم حتى صفح عنه بيه بعد ما صار هو وريث العرش، وانتفض أبشالوم على بيه. وبقصة الانتفاضة دليل على أنه القبايل كانت تكره داود، ولمجرد ما أظهر أبشالوم اللطف للقبايل مالت معه. برغم نعود كتبة التوراة والمؤرخين اليهود الكتير عن داود، وأعلن أبشالوم نفسه ملك. فخرج يؤاب على رأس المرتزقة بعد ما هرب داود من أورشليم، وقتل أبشالوم بالمعركة مع العلم أنه الملك حط توصية بعدم التعرض له بأي أذى. ويمكن هالقصة أخذت من مكان كان اسمه يد أبشالوم بوادي الملك، ومنها القصة الوحيدة اللي كانت معروفة أيام كتابة التوراة بعد سبي بابل. فينا نراجع صموئيل الثاني الفصل 14 و15. بعد مقتل البكر أمنون والتاني أبشالوم، صبح أدونيا صاحب الحق بالملك ولي العهد، وعمل كل اللي من حق ولي العهد يعمله. لكن أم سليمان زوجة أوريا الحثي المغدور تمكنت من تأمين شهادة ناثان النبي وصادوق الكاهن وياهو بن يهويراع قائد المرتزقة على قول ما قال لي داود، ولا وعد يملك ولد سلمون بعد بيه. وكان داود حسب تسجيل التوراة شيخ كتير وانهزم قدام هالادعاء،
وأمر بأنه يملك سليمان، وهيك صار سليمان أو سلمون ملك بأورشليم بدل بيو، وركز ملكه على قتل ولاد الملك أصحاب الحق قبله بالعرش، وقتل كل اللي تآمروا معه ضد إخوته. فينا نراجع سفر الملوك الأول الفصل الأول والثاني. يتبع. من سور